السلام عليكم. هذا بعجاله التعليق على اللي طرا بين هذا، بان الافارقة، بعض الافارقه، انا قلت الاغلبيه، بانهم فعلا عنصريين وعنيفين. انا تعرضت لموقف هنايا بلندن، حذاري منهم. سبحان الله، عندهم واحد القلضيمه، خصوصا المراة مع تقول لك ياكلوا شي حاجه، الا طاحت عليك صافي مشيتي فيها. وكتشوف الايمان، انا سميتو هذا المدرب ما كانش عليه يهضر معايا، ما حقاش بالي باقي لا كيصلي ولا ما نعرف كيدعي، راه ما كاينش عندهم الايمان. هنا كتشوفوا المؤمنين. انا تعرضت في ال supermarché، وحده كانت باغا تاكلني، والله الا كانت باغا تاكلني. هنايا هنا خصوصا واخا الهنود اكثر والافارقه اقل، ولكن كيبيعوا ال drogue، راهم خايبين باكثريتهم. الا عندك المسلمين، سبحان الله، كيكونوا خطوال وداكشي، المسلمين ما كيكونوش بحال. والسلام عليكم. هذا بعجاله.